ويا صوت الديج ويا صوت الأذان، احنا نطحن احنا نعجن، هذا تنور المحبة، منا نار ومنا نور، يلي زاد الخير من ذيك الجذور، يلي تجمعنا البيوت من مغيب الشمس إلى وقت السحور. نخيط ثياب الهنا، نقدر هدوم الجهال، ونقول لأم البيت خالة ألف مبارك عليكم، هذا لبس العافية. احنا اليوم خدام الجميع، لا تطبخون ولا تنفخون ولا تحضرون الصواني ولا تصفون الصحون. خلينا نلعب، هذا رمضان الأمل، شهر الله الكريم الدايم الله، هو مطعم كل يتيم. يا أحبة يا ربع، أنتم من اليوم حتى هلال شوال الكريم سفرتكم وفطوركم كله علينا.